السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم وما جيتش بايديا خاويين. جيت باش نوريكم واحد المطعم اللي انا جربته شحال من مرة وبغيت نشارك معكم هاد التجربة ديالي. يلا معايا نكتشفوا الفيديو جميع. هاد المطعم اللي كتشوفوا معايا من بين احسن المطاعم ديال السوشي اللي كاينين في الدار البيضاء، وغادي تشكروني عليه بزاف ملي غادي تمشيو تجربوه، واكيد الناس اللي غيكونوا جربوا غادي يخليو ليا des commentaires زوينين على هاد الفيديو. Donc المطعم سميتو سالمون سوشي، كاين في مدينة الدار البيضاء، بالضبط في مير سلطان، في زنقة مصطفى المعاني. هاد زنقة راه معروفة بزاف. كما كتشاهدوا معايا، هذا هو الشكل ديال المطعم من الداخل، فهو مطعم زوين بزاف ومريح ونقي، وحتى service عندهم زوين و impeccable، يعني كتاخذوا شي حاجة de qualité وجوده عالية وسوشي بمذاق اللي بنين بزاف. هادو هما شكل ديال les tables، وان شاء الله غادي نشارك معكم شنو خديت في les plats. انا مشيت ليه اربعة المرات، وفي كل مرة كنمشي ليه تلقى بان المذاق كيبقى محافظ على هذاك الجودة ديالو وعلى هذيك اللذة والجماليه ديالو، يعني ديما اللذة حاضره، بخلاف انني قارنتهم مع بزاف ديال المطاعم، ولكن هذا spécial، شي حاجة spéciale وغادي تعجبكم بزاف. كيف ما كتشوفوا هنايا، واحد التخصص عندهم كنحماق عليه، الايبي fry ديال كاليفورنيا، شي حاجة رائعه. حتى هاد le suprême crabe حتى هو شي حاجة رائعه. وبالنسبة للناس اللي عزيز عليهم les sushis exotiques كيكون فيهم ال mangue، فهو زوينين بزاف، وحتى ديال هذاك au thon حتى هما كيجيو لذاذين بزاف، واخا كيكون cru، حيت كاينين الناس اللي ما كيقدوش على les sushis crus، ولكن هادو صدقوني وثيقوا بيا، منين غتمشيو عندهم وغادي تجربوا غادي يعجبوكم بزاف. وكيف ما كتشوفوا معايا البنات، بالنسبة les sushis فيمكن لكم انكم ديروا هكا، ديروا une collection، يعني نتوما تختاروا les sushis اللي بغيتو، وكذلك يمكن لكم تاخذوا des choix بحال ما وريتكم هنايا. واحد الملاحظة بصراحه، اول مرة ملي كليت عندهم le wok ديال légumes عجبني، ولكن المرة الثانية داروه trop sucré وما عجبنيش نهائيا. يعني من الاحسن الا بغيتو تمشيو عندهم خذوا غير les sushis. انا بعدا les nems، قلت لكم les nems ما عجبونيش نهائيا، جاوني معجنين، ولكن السوشي شي حاجة تجربه كتبقى تجربه رائعة ودائما كنكررها ونعاود نكررها. دابا هنايا البنات غنشارك معكم les menus، وانتم يمكن لكم تختاروا les sushis اللي بغيتو، سواء بغيتوهم fried، يعني هي frits مقليين، سواء بغيتو les uramaki، les uramaki بنانين بزاف، حتى les كاليفورنيا مذاقهم جد رائع وشي حاجة العظمه، هما les spéciaux. بالنسبة لهاد ال bun cheese انا صراحة عمري ما جربته، ولا هادو les sashimi حتى هما الصراحة ما عمري ما جربتهم. هنا هادو les brochettes et les tempura. كاينين les wok، جربت ديال légumes، المرة الاولى كان زوين ولكن المرة الثانية ما عجبنيش. كاينين les thaï je pense. هنايا هادو les box، وعندكم الاثمنه اللي ديال كل box. وكنتمنى ان الفيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم، وتنقول لكم الى اللقاء، وما تنساوش عندهم حتى les desserts.